فيك لابس كذا ومتغير علي؟ وش فيك؟ هذا oversize، الحين صاير الهبة الجديدة. هبه؟ ايوه هبه، ولازم تروح معاي للسوق واشتري لك من البراندات السعودية وراح تعجبك. يلا. ها محمد، ايش رايك في هالتيشيرت؟ والله مو شين، شوف لي بكم. بكم هذا التيشيرت؟ 350 ريال. مع البنطلون ولا بدونه؟ لا، بس التيشيرت. وليش هذا السعر؟ بس احنا شباب سعوديين مصممين ازياء، فتحنا هذا المشروع وعندنا تكلفة اجار المحل، تكلفة التسويق، واشياء كثيرة لازم ندفعها. يا اخي والله هذه البلشة، الموظف سعودي وما نقدر نكاسره. خلاص، خذ التيشيرت ولا تفشلنا وترجعه قدام الرجال. محمد، عمرك جربت تشرب ماتشا؟ لا والله، بس سمعت ان طعمها مر وتشبه الحنة. لا، مين اللي قال لك؟ لازم تجربها. بكم؟ ب30 ريال. الكوب الواحد؟ نعم. وليش إن شاء الله؟ إحنا شباب سعوديين رزقنا على هذا المشروع، وترى تكلفته أغلى عند غيرنا. خلاص، عطنا واحد. وش السالفة؟ ليش كل ما نقول لهم يقولون إحنا شباب سعوديين؟ مدري، بس شكلها طريقة تسويق جديدة. وبعدين انبسط يا أخي، المهم إن إحنا ماشيين على الهبة. شكل الهبة إنهم كلهم شباب سعوديين فاتحين مشاريع. صدق يا محمد.